في ناس بتقول إن الزراعة في الصين ماشية بخطوة أسرع من باقي العالم، عشان مش كل المزارع هناك بتربي الفراخ في أقفاص زي زمان. ابتدى يسيب الفراخ تعيش حرة في الطبيعة، تتمشى وسط الجبال وتاكل من الأرض وتشرب مياه نقية من الينابيع. ممكن تسأل نفسك، طب ما ممكن الفراخ تطير وتهرب؟ الحقيقة إن الفراخ دي اتعودت على المكان وبتحب ترجع للعشة في آخر اليوم. النتيجة بقى إيه؟ اللحمة بتاعتها بتبقى أقوى وطعمها أظبط، والبيض صفاره لونه برتقاني غامق، غني بالبروتين واللوتين، فوائده أعلى من العادي، وكل ده من غير أقفاص ومن غير أعلاف صناعية بتسرع النمو. ومع قلة الأمراض مفيش حاجة تقريبا اسمها مضادات حيوية. البيض ده بيتسمى بيض عضوي أو بيض من فراخ حرة، بيتباع في أماكن فخمة بثلاث أضعاف سعره الحالي. والأجمل من كده إن الطريقة دي بتحافظ على التوازن البيئي، فضلات الفراخ بتغذي التربة والنباتات والحشرات كلها بتعيش في نظام طبيعي متكامل. يعني فراخ بصحة وطبيعية وسليمة وأكل آمن للناس. هل حد فيكم يعرف مزارع بتربي الفراخ بالطريقة دي؟ يقول لي في الكومنتات. وأخيرا لو عجبك الفيديو اضغط لايك وشير وتابعني وانتظر مزيد، وشكرا.